عندك. Non، عرفتي انا وياك لو تافيشينا بجوج مشينا فضعنا. هيا حبيبي. ما كان رخيصة عندي، كنجيب لك الفرع، ما تخيلش. كيجيبهم من الامارات، ودابا تسمعوا الامارات. ناري. طب. يقولوا صافي، يقولوا تقول. اسم الله يلقي لامك، يلا دير في ودنك. كان امك يا بنت القحبه، انا معاك واخا ما عرفتش كيفاش قالت لك. عيالي نتبعك. ضرب لها شي بيصه. تجيب اختك وامك نعطيهم لهم مجموعين، والله ما رخص في حقهم حبيبي. الملكه. Oui، هما البوليس صيفطوا لك العلاج. والله حبيبه، هذيك ديال المغرب لا علاقه. انا كنت كناخذها وكنت كناخذها زعما ثمن ديال l'original وكلشي، ولكن لا علاقه. هذه جاتني من الامارات، واعرة واعرة وحق الله، ماشي بحال ديك الريحة ديال هنايا. عندك هي واميره العرب وفيلوس، شنو هي الاخرى؟ اختي مشاو لي سميات، نسيت. المهم ديالي هازه معايا دابا يو اميره العرب، كيعجبوني انا بعدا. فاتي فنة، الله يحفظك يا حبيبة. اختي امي منو دايرة في العكار زوين، هادشي شنو سميتو؟ مايبيلين شابة شوشة، انا تفهمتيني. راه غامل هامل، الله يهديكم. فين زوزو؟ قلقشو هو يمشي، صافي هادشي اللي بغيتو. راه غامل، شنو بغيتي يدير؟ عنقك فينا هو مسروط، ما عنديش العنق. شي نصيحة نعذب الراجل؟ كون عرفت انا اختي كون دوتها نعذب الغامل. صراحة سير تقود، سير تقودي من قدامي. اسماء تهدايتي. الو امك، الو ماماك، الو تركيا، günaydın. ايه شي زوينة حبيبة. اختي مراكشية كازاوية. مشى للطواليت. كاع المغربيات دازو في الامارات، امك واختك اللي تزقلو. فين ابيلو؟ فين اللي مازال؟ يلا ناوية نمشي انا واختك دابا نجربو. والله الا الوان وحق الله، كنت حابة دابا نطلعها عليكم، والله شي الوان. دابا عزيز، دابا نقول لكم ال plan. دابا انا عزيز عليه كيبقى يجي حدايا، يبقى مفرقع بيا، نكون داوي مع شي حد مثلا في التليفون، شي دريه ولا شي حاجة، كنبقى مفرقعه بيا، كنبقى مفرقعين بحال هكا وحق الله. ما بصنيش هو الوان عادي، ما واش يتقلق واش ما كيتقلقش، واش فهمتي ال plan؟ وما عارفه راسو علاش يتقلق، عادي.